لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم، معاكم كابتن اسماعيل. مرحب بكم في قناتي على اليوتيوب كابتن اسماعيل الكردي، وصفحتي على الفيسبوك تعليم السباحه في القاهره. اليوم النهارده ناخد الخطوه الثالثه، طريقه اخذ الكاتشات. بعد ما خدنا الحلقه الاولى الطف في البحر وضربات الرجلين، دي الحلقه الثالثه هناخد فيها طريقه الكاتشات. قلنا لما عايزين نتعلم السباحه في البحر لازم يكون البحر هادي، مفيش موجه زي ما هنشوف كده في الميه اللي بيعوم فيها دي. السلام عليكم، معاك كابتن اسماعيل. مرحب بيكم. خدنا الفيديو الاول الطف، وخدنا الفيديو الثاني كيف تتعلم السباحه في البحر، ضربات الرجلين. النهارده الفيديو الثالث هناخد فيه طريقه الكاتش. والكاتش قلنا فيه نوعين منه، في الكاتش الارم ستريت وفي الكاتش الهاي البو. طيب اول حاجه عشان نتعلم السباحه في البحر بفرد جسمي اهو، ببدا بايدي اهي، ببدا ازق الميه بايدي كده، بطلع بره الميه. بص بطني ايدي طلع بره الميه ازاي. ببدا من هنا بطلع بكوعي كده، تمام، وابدا اروح بايدي لقدام وارمي اخر مسافه. بص عليا كده، صباعي ده بيلمس جنب الشورت، ايدي اهي. ببدا ازق الميه كده، ازق ببطن ايدي، ازق ببطن ايدي، ازق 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 لغايه اما ايدي تطلع بره الميه. بعد ما تطلع بره الميه كده اهو، ببدا اطلع بكوعي وارمي اخر مسافه عندي قدامي. هبدا الاول اتمرن على الكاتش اليمين، بعد كده اتمرن على الكاتش الشمال. بص عليا. 1 2 كاتش، 1 2 كاتش، 1 2 كاتش، 1 2 كاتش، 1. انا ليه قلت تاني 1 2 كاتش؟ عشان اعود جسمي ان كل سنتين ياخد كاتش عشان في تنظيم. 1 2 كاتش، 1 2 كاتش، 1 2 كاتش، 1. تعالى عندي هنا. لاحظ هنا اللي رجليا ما وقفتش، رجليا على طول شغاله ما وقفتش. بعد بعمل ازاي عشان تنسق ما بين الرجلين والايدين؟ تبدا الاول تشغل رجليك 1 2 كاتش. ممكن وهو شغال تعد لي؟ ماشي. One, two, catch. One, two, catch. One, two, catch. One, two, catch. دلوقتي ضربت نفسي على الايد الشمال، على الايد اليمين هبدا اضرب ايدي على الايد الشمال. هوب. Catch. تعال عندي. دلوقتي بعد ما احنا ضربنا ايدي الشمال والايد اليمين، وقلنا كنا هنا بنعمل ايه؟ بنقول ايه؟ 1 2 كاتش، 1 2 كاتش. طيب هبدا هنا بقى اشتغل بايدي الاثنين 1 2 وانزل قدام، يعني ايدي اهي، ايدي اهي، ايدي اهي. ببدا اسحب اطلع 1 2. دي كاتش. نزلت الميه، دي تبدا تشد، دي تنزل الميه، دي تبدا تشد. صور كده وانا هروح لغايه الايه؟ الحمام القصير. بسم الله. ها. تاني. هوب. طبعا زي ما شايفين اهو، واخد كاتش يمين وكاتش يمين وكاتش شمال. كده بدات العوم العوم الحره بطريقه ضربات رجلين 1 2 كاتش يمين وانزل 1 2 كاتش شمال. نشوف تاني. هوب. كده يكون احنا خلصنا النهارده من الدرس الثالث اللي هي طريقه الكاتشات، كاتش يمين وكاتش شمال وضربات رجلين. انتظروا الحلقه رقم 4
كيف تتعلم السباحه في البحر، طريقه اخذ النفس عشان تقدر بقى تعوم مسافه كبيره من غير ما تتعب. شكرا. الفيديو اللي جاي ده اهم فيديو، اللي هو يخليك تعوم مسافات من غير ما تتعب، اللي هو طريقة اخذ النفس. تابعوا الفيديو الحلقة الرابعة. مع تحياتي ليكم كابتن اسماعيل.